أكثر من 10,000 سلة غذائية راح تتوزع من هذا المكان. هذه من أغرب الحملات الرمضانية، حيث يصل المبلغ قرابة ال250 مليار دينار عراقي، والعاملين على هذه الحملة هم المحتاجين أنفسهم في المدينة التي منحت لهم مدينة الخير والعطاء. هذه المدينة اللي جاب بها سيف عباس قطوف الفقراء، هسه صاروا الفقراء هم يعينون الفقراء. حلوة هاي. كل أفراد المدينة قاعدين هنا ومجندهم وانت حتى يشتغلون. نعم، هو هذا بناء الإنسان. ما شاء الله، مو بس الشباب حتى الكبار هم البركة يشتغلون الآن متطوعين. عاش ديدكم، الله يوفقكم. شيء جميل أستاذ سيف إنه المدينة مو فقط اجت بالصدقات ووقفت، لا المدينة قامت تنتج. نعم، هي قامت تنتج، هذا اللي احنا نشتغل عليه إن شاء الله. تبدي تعبئة السلة من هنا. 17 مادة أساسية بالسلة. تمن 6 كيلو ما شاء الله. نعم. شوف التمن 6 كيلو. خلي لها الدهن، الكاستر، الفاصوليا. انت هنا تخلي المعجون. اثنين معجون؟ نوم وبصرة. هذا الشكر. نعم. شعرية، العدس، شاي، تمر، وكذلك البيض، وكذلك عندنا الأجبان بأنواعها. وهنا كملت السلة الغذائية الرمضانية. صعد لي 100 سلة غذائية، هاي وديها القضاء النعمانية. يعني هاي مو فقط المدينة، حتى خارج المدينة. لا لأغلب المحافظات إن شاء الله. احنا اليوم مشروعنا على مستوى العراق إن شاء الله، وداعمين من كل المحافظات، فاحنا بدورنا أيضا نغطي أغلب المحافظات العراقية إن شاء الله. أنا حسين الجبري، وهذه الحملة الإنسانية لمشروع ال1000 دينار، محافظة بابل ناحية الشومالي.